السلام عليكم الاخوان، السلام عليكم بخير. المهم كيما شفتوا في ال miniature، غادي نهضروا اليوم ان شاء الله على فلسطين، وفي نفس الوقت غادي نقول لكم الظروف اللي كنمر بها انا وعلاش غابر على الفيديوهات وما بقيتش كنحط فيديوهات في خطره، حيت بزاف ديال الناس كنشوف انا كنكون جالس مع راسي كنشد التليفون كيبانوا لي les abonnés بداو كيتنقصوا، فهمتي؟ هذا قلت ندير توضيح، اللي بغى يبقى يخلي follow ديالو يخليها. وشوف نتوما راه عارفني شحال كنبغي فيديوهات وشحال هادشي. دابا المهم انا نعاود لكم القصة كاملة وموراها نهضروا على فلسطين شويه، نساليو الفيديو ديالنا في فلسطين وقلبنا معاهم بالرجوله، قلبنا مع فلسطين والله يدير لهم الشي ود الخير وصافي. المهم علاش غابر على فيديوهات؟ دابا كاين بزاف ديال الناس كيبغيو يبداو صناعة المحتوى، ولكن كيكون عندهم واحد الاب ديالهم ولا la famille ديالهم ما كيبغيوش، فهمتي؟ ما كيبغيوش يدخلوا لذاك العالم، فهمتوا؟ هادشي اللي واقع ليا انا مع الوالد ديالي. هاد الفيديو هذا ما بغيتوش يتبارطاجا حيت ما غاديش نحطو في فيسبوك. المهم بغيتوش تبارطاجا، بغيت الناس اللي متبعني من شحال هادي يعرفوا شنو واقع ليا وعلاش انا ما كنحطش فيديوهات، باش تكون في بالكم. عندي واحد المشكل مع الوالد ديالي ما كيخلينيش نحط فيديوهات، فهمتي؟ ما كيخلينيش في مرة صافي. دابا انا حتى كيخرج هو عاد كنحط فيديوهات، عاد كنصور، والله انا راكم عارفين. المهم هذا مشكل عادي عادي، من حقه الاب ديالي، فهمتي؟ ولي الامر ديالي، فهمت؟ وانا كنحب فيديوهات في نفس الوقت، انا كنبغي فيديوهات، كنبغي نحط، كنبغي نمونطي مونتاج العباد، راكم عارفين الله. المهم هادشي علاش غابر، وغادي يتقاد الامور، هادشي هذا غادي يتقاد ان شاء الله مع الوقت. ضروري ضروري، ماشي ضروري، انا ضروري الفيديوهات ضروري، خليه يتفهم شوية بشويه، وديك الساعة نبقاو نحطو فيديوهات بزاف، ما نحبسوش من اليوتيوب. ديك الساعة المواضيع، العباد، الهضره. دابا انا كنصور فيديوهات ما كنكتب والو، ما كنقاد والو، فهمتي؟ ما كندير لا مواضيع ما والو، فهمتي؟ ما كنكتب والو. لهذا شوية بشوية ان شاء الله وغادي نرجعو كما كنا شحال هادي، نكونو اكثر، شحال هادي ما درنا والو، قدام ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، كنتمنى تفهموا، واللي ما تفهمش كيبقى الامر ديالك هذاك. وبالنسبة لداكشي اللي وقع في فلسطين الاخوان، شفت بزاف ديال الحوايج. انا بصراحة شفت بزاف ديال المؤثرين اللي كانوا شحال هادي كيحطوا الفيديوهات ودابا بقاو كيحطوا الفيديوهات، ما كيعطيوش الراي ديالهم. مشاهير مغاربه، بلا ما نجبد عرب حيت العرب بزاف، كنهضر على مغاربة ديالنا اللي كانوا ديما ستوريات، ديما البلانات في انستغرام، دابا ما بقاوش كيهضروا، ما بقيتيش كتشوفهم، ما بقاوش كيهضروا كاع. وبزاف ثاني العكس، كاين بزاف ديال المؤثرين اللي باقيين كيحطوا الفيديوهات وباقيين كيهضروا وباقيين ستوريات ديالهم ديما فلسطين فلسطين، كلشي كيهضر على فلسطين. واحد منهم هذا عبد ربي هذا. ومهم الاخوان، واحد ال plan اخر عاوتاني اللي شوف كتشوف بلي انت دولة عربية، فهمتي؟ ما قادر دير والو، ما قادرش تعاون فلسطين، راه فلسطين راه دولة عظمى صاحبي، الرجل عظمى عظمى. وكما كتشوفوا الاخوان، كتشوف راسك دولة عربية، حتى شي دولة عربية ما قادرة تعاون حتى شي حاجة من غير مصر دابا اللي دخلت المعاونات، اللي طلعوا لي واحد الفيديوهات. المهم كيبقى فيك الحال. انا اقسم بالله العلي العظيم وانا جالس في بلاصتي دابا، اقسم بالله العلي العظيم ويخليوني نمشي حتى نمشي نعاونهم في فلسطين، اقسم بالله العلي العظيم حتى نمشي نعاونهم. وقاد بالهضره ديالي، ماشي كنهضر، قاد بالهضره ديالي، غنمشي نعاون، نمشي نتحارب، نموت، انا نموت، انا غادي نموت، ما شنو غادي نموت، غادي نموت اصلا. لازم نتسنى تجي عندي الموت، انا نمشي عندها، واش فهمتوا؟ اقسم بالله العلي العظيم حتى نمشي وخليوني نمشي، يلا نمشي نمشي نمشي، ما نفكرش اصاحبي، انا ما نفكرش، والله ما نفكر دقيقة اصاحبي، ما نفكرش كاع، نمشي. وكاين بزاف ديال الناس ما يمشيوش. المهم اللي متفق معايا يقدر يمشي يقول لي في commentaire، والله يجي نمشي انا، اقسم بالله العلي العظيم ما نفكرش اصاحبي، ما حتى شي نيه، حتى شي نيه. يقول لي تنقول له نمشي نموت، باغي نموت اصلا، باغي نموت انا، فهمتي؟ صافي ما كاين والو، ما كدير والو. هاد المغرب ما فايدك بوالو، هاد الحياة صلي، صوم، عبد ربك، زكي، سير الحج. المهم هادشي اللي يمكن لك دير، خدم على الوليد، ولد، تزوج، صافي، هادشي اللي كاين في هاد الحياة. هادي الحاجة صافي، هادشي اللي كاين، فهمتي؟ دير هادشي الجنه. واش فهمتي ولا ما فهمتوش؟ المهم الاخوان هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، بلا ما كثر عليكم الهضرة بزاف، راه شوف طاب عامر وربي اللي عالم. فهمتي؟ المهم نتوما راه خوتي، والله حتى خوتي، شوف ربي اللي عالم راكم خوتي، وكنجي نحط فيديو راه ما كنربح والو، راه كيعجبني نحط فيديوهات لعيبات الهضره، راكم عارفين شنو كاين، وكنحبكم، تحياتي لكم، تهلاو ليا في راسكم.